والله العظيم يعني فرقه البنك دي انا مش عارف اقول ايه بصراحه. بصراحه برافو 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 قسما بالله. انا بتفرج على مباراه في الدوري الاوروبي. مش ممكن برافو. هقول برافو البنك الاهلي قبل ما اقول برافو النادي الاهلي. برافو برافو برافو. هو ده الكلام اللي انا نبهت عليه في المحتوى اللي فات بتاع مباراه الزمالك وبيراميدز. شفت الفرق؟ شفت الراجل اللي ساب شغله وقعد قدام الشاشه وقعد قدام التلفزيون في المباراه اللي فاتت واتضحك عليه. اتضحك عليه في ساعه ونص او ساعتين. ناس قاعده بتشتغله وبتقضيها. تمام. والراجل اللي اتفرج على المباراه دي خد حق التذكره 10 على 10. الراجل استمتع 100 100. يعني بصراحه برافو برافو فرقه البنك الاهلي. اسقطت بيراميدز المباراه اللي فاتت وكادت تسقط بطل افريقيا وحامل اللقب المباراه دي زي ما شفنا. برافو برافو تاني فرقه البنك الاهلي بصراحه. يعني مباراه ولا اروع. وبقول تاني وتالت وللصبح برافو البنك الاهلي قبل البنك الاهلي. وقلت في المحتوى اللي فات هتيجي للاهلي من ناحيه تانيه. مش لازم يستنى بيراميدز يكسب. مش لازم يستنى فرقه تتخاذل عشان تكسب عشان توقع الاهلي. ربنا اسمه الحق. ربنا اسمه العدل. وزي ما شفنا. تمام. ما انا ما بقولش انها خلصت. في مباراه في مباراه جايه. لسه في مباراه في الدوري ما خلصتش. احنا شفنا بيراميدز طبعا عرفنا ان هو كسب بتروجيت ومبروك لبيراميدز مفيش اي مشكله. واحنا مش معه ولا ضد ولا مع الاهلي ولا مع الزمالك. بس احنا بنقول كلمه حق. عايزين نقعد قدام نسيب شغلنا ونسيب وقتنا تمام وفلوسنا وحالنا ومالنا. نقعد قدام التلفزيون نستمتع بساعه ونص نستمتع بساعتين. برافو برافو. هفضل اقول طول المحتوى برافو البنك الاهلي. عملوا لنا مباراه. يعني شفنا قدام البيراميدز عملوا ايه. شفنا قدام الزمالك عملوا ايه. نتمنى كل فرق الدوري تكون بمستوى فرقه البنك الاهلي. برافو النادي الاهلي. واعتقد يعني فاضل على الحلو دقه ونهني النادي الاهلي ونهني جماهيره وعشاقه ومحبينه. تمام. قلنا برضو بنكرر انها هتجيلك من طريقه تانيه. الفوز وعناية السماء زي ما بيقولوا ان في حد بيحاول يسقطك او يشدك او عشان يوقعك. تمام. ان انت ما تحرزت بطولة او ان انت ما تحققش اي نجاح. ربنا سبحانه وتعالى اسمه العدل. وقلت في المحتوى اللي فات هتيجي من اي ناحية تانية. مش لازم تستنى ان فرقة تتخاذل وفرقة كله سردناه. برافو النادي الاهلي. كنت اتمنى معلول ينزل. والله العظيم قلت معلول هينزل ان شاء الله وهيعمل حاجه. مش شرط ان هو عمل ولا عمل اوفر ولا حاجه. المهم ان ببركه معلول الحمد لله بنهني طبعا عشاق النادي الاهلي بالفوز. ولسه في مباراه تانية. بس اعتقد ان كل الناس بنقول انها خلصت للنادي الاهلي. الف مبروك للنادي الاهلي. اتمنى بن شرقي يشد حلو شويه وحسين الشحات ياخد فرصه اكتر. برضه قفشه بيعرف يخلق لك مساحات. بيعرف يعملها الواحد يوصله للمرمى في اسرع وقت. بيعمل انفراد. اتمنى الناس دي تاخد وقت بصراحه. بن شرقي مش عايز اتكلم في فنياته كده. هو بن شرقي حاسس ما حدش يزعل مني. يعني كنت اتمنى ان هو يبقى ايه يعني ايجابي عن كده ويصنع الفارق عن كده. اتمنى يشد حلو شويه بن شرقي. مبروك للنادي الاهلي. وفاضل على الحلو دقه زي ما قلنا. ومش لاقي كلام اقوله بصراحه. وكنتش عاوز طبعا امام عاشور شايل الفرقه. انا مش عارف النحاس بيطلعوا ليه في اخر دقيقه. مش فاهم بصراحه. تمام. ما اعرفش. المهم ان انت تستغل امام في اي حاجه. ان شاء الله يلعب ديفندر بس امام ما يطلعش من الملعب. بعد اذنك كابتن عماد النحاس. تمام. والف مبروك الف مبروك. وده كان متوقع. والاهلي برضو ملك الدقيقه 90 ما زال لسه الدقيقه 90 مسجله باسم النادي الاهلي. مبروك النادي الاهلي وعشاقه وجماهيره. وتمام. قلنا ربنا ما بيتحاربش. ربنا ما حدش يقدر يتحداه. هتجيلك من اي ناحيه يا اهلي. وفعلا شوف ما قادر ربنا سبحانه وتعالى كانت خلصت التعادل. بس طبعا عشان فينا امور بتتدبر وناس عايزه توقع ناس ماشيه صح وملهاش دعوه بحق. يعني بنشوف الاهلي الحمد لله رب العالمين. ربنا بيكرمه في اخر دقيقه عشان خاطر الناس اللي بتلعب ضده وعاوزه توقعه.
مبروك للنادي الاهلي وجماهيره وعشاقه. مش لاقي حاجه اقولها غير كلمه مبروك، ولا عزاء للمتربصين، ولا عزاء للناس اللي بتعمل مكايد، وربنا يسمو الحق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وان شاء الله تخلص لصالح النادي الاهلي. واحنا مش مع ولا ضد، مش مع الاهلاويه ولا ضد الزملكاويه. في ناس بتكلمني على اساس ان انا باجي على الزملكاويه، لا. انا لو في مثلا اي موقف زي كده حصل انا هاجي على اي حد. انا ما بحبش الامور دي، ما تضيعش مجهود حد طول السنه، تمام، وعاوزني اطلع عن مثلا واحد من الناس. انا ولا حد ولا حاجه، بس بشوف حاجه غلط بقولها. واحد من الجمهور المصري، من شعب مصر. ايه اللي حصل في ماتش بيراميدز ده؟ ليه كده؟ ليه اللي بيحصل من عواد؟ ليه عواد؟ ليه التخاذل؟ ما كل مصر اتكلمت على عواد، تمام، ومعروف ايه اللي حصل. مبروك للنادي الاهلي، وان شاء الله تكمل مع النادي الاهلي على خير. والف عايز اشيد بالبنك الاهلي بصراحه. فرقه محترمه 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 لاخر دقيقه. وطارق مصطفى فرقه لاخر دقيقه ند بند مع النادي الاهلي بطل افريقيا. وهو ده اللي احنا عايزينه. هو ده المباريات اللي تقعد لها، ومباريات انت مش عارف تقعد على حيلك. انت مش عارف تقعد على حيلك، تمام، وقاعد بتتفرج وبتسقف للفرقه الثانيه. مش ان انا فرقه جايه تديني 3 بونت وتمثل وعشان ان انا اسقف لها، لا. ده انا بقول برافو البنك الاهلي قبل النادي الاهلي على الاداء وعلى الروعه وعلى كل لعيبه فرقه تشرفنا. دي لو تلعب في الكونفدراليه او في بطوله افريقيا، فرقه البنك الاهلي دي تشرفنا بصراحه يعني. برافو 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 رجاله. قسما بالله في اخر دقيقه كنت ماشي كده بالسياره وركنت على جنب كده هون اخر دقيقتين عشان اتفرج من متعه وجمال المباراه. بجد مباراه جميله جميله جميله. بس كنت عايز امام عاشور يكمل للنهايه، وعاوز بن شرقي برضو ايه يعني يبقى فيه ايجابيه اكتر من كده، والشحات ياخد مساحه اكتر من كده. وان شاء الله النحاس راجل بتاع ربنا وبيدي كل واحد حقه. ربنا يكرمك يا عماد النحاس، كابتن عماد النحاس. وان شاء الله انت محمد يوسف ومحمد شوقي بطولة الدوري دي ان شاء الله تتحسب لكم. وبنهني النادي الاهلي وعشاقه وجماهيره، ولا عزاء زي ما قلنا للناس اللي هي بتوع المكايد. وبرضه احنا مش مع ولا ضد. هتيجي اي حاجه مشابهه زي كده هتلاقيني بتكلم. لو الاهلي تخاذل مع فرقه او ما اداش المطلوب عشان يساعد فرقه ثانيه هتلاقيني بطلع بتكلم، تمام. واحنا مع بعضينا هو، وهنشوف الدنيا ايه رايحه فين وجايه منين. ولسه في مباراه، هو الاهلي ما خدش الدوري، بس مباراه ممتعه، مباراه جميله، سسبنس، اثاره، ضمير، تمام، قوه، التحام. مفيش ما اعرفكش اهلي مش اهلي ما اعرفكش. انا كبنك اهلي بلعب بضمير، بلعب بشرف، بلعب بنزاهه. فخلينا نقول مباراه تحت اسم الشرف والنزاهه للفرقتين. برافو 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 الفرقتين. واعتقد ان خلاص فاضل للاهلاويه على الحلو دقه، وتكون بطوله الدوري ترجع لدولاب النادي الاهلي ومكانها المعروف. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والف الف شكر لفرقه البنك الاهلي. هفضل لحد ما اروح اسقف كده واقول يعني فرقه محترمه محترمه محترمه.